السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت وجبت لكم معايا واحد الوصفة اللي غتعجب كلشي، بيان سور كلشي كيبغي الروز، كلشي كيبغي الدجاج. آه، انا هاد الوصفة كنديرها هكا العشاء ولا الغدا كما بغيتو. هي ساهله ودغيا كطيب ودغيا كتوجد، يعني الا ما كانش عندكم الوقت وكنتو مزروبين وبغيتو دغيا توجدوا شي حاجه للغدا او العشاء، هاد الوصفه راه كتوجد في دقائق. انا كان هاد الوصفه هادي لقيتها في هاد الكوكيو. انا عندي كوكيو فيه بزاف ديال لي غوسيت، منهم لونطري، منهم لو بلاشو، منهم ديسير. يعني فيها بزاف كيهنيني من التفكير. بعض المرات كنفيق في الصباح كنبقى نقول شنو غنطيب للغدا. بعض المرات كنجي لهنايا لهاد الكوكيو كنشعلو، كنبدا نقلب على لي غوسيت، كنطيح في شي حاجه اللي عندي لي زانغريديون ديالها في الدار، يعني كلشي موجود عندي المقادير. كنقول صافي نمشي نوجد هاد لا غوسيت هادي، كلشي عندي في الدار. اللي باقي ما شراتش كوكيو كنصحكم به البنات، والله ما غادي تندموا عليه. كيهنيكم كيهنيكم كيهنيكم، وكيطيب بالزربه. الا كنتو ما عندكمش الوقت او مزروبين او بغيتو جايين لكم ضياف ولا شي حاجه، بغيتو الحاجه توجد لكم بالزربه، كتوجد بالزربه. هذاك الشيء اللي كطيبيه في الكوكوط كيدوز لك ساعه، في الكوكوط مينوت، هنا غادي يدوز لك 20 دقيقه وتكون الوجبه ديالك واجده. المهم كنصحكم به، ما غاديش تندموا عليه. غادي نقول لكم دابا شنو كاين في هذه الوصفه. انا كلشي عندي مقيد هنايا في ليكرون. عندي 600 غرام ديال نورمالمون هو الدجاج. هذا الدجاج بالروز، انا ما عنديش دجاج، خديت لادند. تقدروا ديروه بالدجاج او بلادند. هنا 600 غرام خديت انا ديال لادند، تقدروا تعوضوها بالدجاج. 450 غرام ديال الرز. عندكم واحد مكعب ديال البنه. نورمالمون نديرو فيه جونجومبر، هذاك اللي طري. انا ما عنديش، اكتفيت بالجونجومبر. سكينجبير، كنهضر لكم على سكينجبير غبره. دونك غادي ناخذ نص معلقه ديال سكينجبير غبره. فيه بزار، نص معلقه البزار، ومعلقه صغيره ديال الملحه. ما تكثروش الملحه لحقاش غادي نديرو المكعب دجا مالح. عندنا البواغو، شويه منه ديال البواغو، كتعطي البنه زوينه. تقدروا تعوضوه بالبصله، الا ما عندكمش بواغو ديروا البصله عاديه. عندي نص كاس ديال الماء، وعندي لاصوص ديال الصوجا، وعندي العسل، حيت من بعد ملي غنطيب هاد الروز غادي يتعسل وغادي نديرو ليه لاصوص صوجا. هي كتجي كما نقولوا ماكله صينيه، يعني هذاك الشيء ديال الشينوا كيجي فيها واحد المذاق زوين وكتجي بنينه بزاف. انا دابا غادي نبدا لا روسيت. يعني دورتو دابا لو بوطون، هو طلب مني واش نقدر نبدا لا روسيت. دابا انا غنقول ليه وي. غادي نديرو كلشي في الداخل في الكوكيو، هو بحال الكوكوط. غنديرو فيه كلشي الا الصوجا والعسل، هادو كيبقاو حتى الاخر. انا غنقول ليه اوكي، حقاش هو اللي يشرح لي هادشي. قال لي ديري كلشي وخلي الصوجا والعسل حتى الاخر. اوكي. واش بغينا نبداو الكويسون. انا غادي ندير كلشي داخل وغادي نبدا طياب. غادي نقطع هاد لادان، غنقطعو طريفات صغار.
اللي ما عندهاش الكوكيو دير في كاسرول اولا في كوكوط كالعاده كيف ما كطيبوا عاده الرز مع الدجاج اولا مع لدند. المهم انا دابا بغيت نتقاسم معكم غير لا غوسيت نعطيكم فكره، من بعد كل واحد كيبقى كيخدم بالماتيريال اللي عنده لدارو، يعني ماشي غادي نمشيو دابا نشريو كوكيو باش نديرو هاد لا غوسيت. هما البنات انايا درت لدان، غادي نزيد عليه بوارو غنزيد البزار نص معلقه صغيره د البزار، معلقه صغيره د الملحه، وكيف ما قلت لكم نص معلقه ديال سكينجبير. الا عندكم سكينجبير طري ديروا سكينجبير طري. غادي نزيد الروز والماء 450 غرام ديال الروز البنات، ونص كاس صغير ديال الماء، ونزيد الضامه ديال البنه ديال الدجاج، ضامه البنه الدجاج حيت دايرين الدجاج دونك غادي نديرو ضامه البنه الدجاج اللي غتجي هنا. دابا غادي نشوف غادي نبدا لا كويسون. وي ديالو وي ها هو بدا كيسخن. اللي مزيان في هاد لا غوسيطه البنات ما فيها لا زيت لا زبده، فيها حتى شي حاجه دهنيه، فيها العسل والصوجه في الاخر. الطبق ديالنا ها هو كيطيب. اللي بغيت نقول لكم هو اللي زوين فيه هو ماشي غير كيعطيك لي غوسيط وكيوريك اش طيبي كيعاونك، ولكن كيعطيك حتى القياس شحال بغيتي. يعني بحال دابا انا درت قياس ديال 4 الاشخاص على حسابي انا وراجلي وبناتنا بجوج. الا كنتو 6 تقدري ديري تختاري قياس 6 ديال الناس، تختاري قياس 8 اولا كنتو جوج تختاري جوج. و زعما بصراحه راه كيهنيك من التفكير. حنا حنايا العيالات كضرنا في راسنا ديك القضيه. انا بعدا كنمرض بهاد القضيه ديال كل صباح خاصني نبقى نفكر شنو غندير للغدا في العشيه، شنو ندير للعشاء، شنو ندير للغدا، شنو ندير للعشاء. بعد المرات كيتسالى لك الافكار صافي ما كتبقايش عارفه شنو ديري لا للغدا ولا للعشاء. بصراحه ولا كيفتني. بالنسبه للصوجه والعسل غادي نديرو 4 معالق كبار من الصوجه من العسل و4 معالق كبار من الصوجه، بحال 4 معالق كبار. بالنسبه للناس اللي كيديروا الريجيم هاد الوصفه هذه حتى هي مزيانه لان ما فيهاش الدهنيات. راني راكم شفتوا الوصفه ما فيهاش الزيت ما فيهاش الزبده ما فيها لا كريم فريش لا حتى شي حاجه دهنيه. ها هو دابا الطبق ديالنا كيطيب. قال لي بان مده الطياب 7 دقائق. البنات اللي غيديروا في الكاسرول ولا في شي اناء اخر يطيبوا غادي نحسبوا واحد 15 دقيقه بيان سور، حيت غتكون لا كويسون طويله على الكوكيو هو كيطيب دغيا. اللي مزيان فيه هو ملي كيسالي كيسولك واش مازال باغا تزيدي في الطياب ديال هذاك الشيء اللي داخل ولا بركه. و حيت كل واحد كيفاش كيعجبو لا كويسون تكون. كاين اللي كيبغي ياكل حاجه خضره شويه، كاين اللي كيبغي ياكلها طايبه بزاف، دونك هو كيسولك.
حاجه اخرى اللي مزيانه فيه، منين ديري فيه شي حاجه طيب، يعني ماشي مجبره انك تبقاي جالسه حداه كتسنايه حتى يطيب. ديريه سيري قضي شغلك بحال الكوكوط نقولوا. غير الكوكوط منين كطيب الكوكوط العاديه يعني الكلاسيك اللي كنعرفو كاملين، منين كطيب خاصك انت تبقاي مراقبه كل مره تجي تطلع عليها واش طابت واش مازال، واش طابت واش مازال، باش ما تحرقلكش. هذا نو منين كيسالي لا كويسون ديالو كيصوني لك، كيصوني انت كتسمعي هذاك الموسيقى ديالو كتجي كتعرفي راه الحاجه طابت. وانا كنحاول نشرح لكم المزايا ديال الكوكي، ماشي كندير اشهار الكوكي، انا مالي الكوكي وما عاطيني حتى حاجه باش نكونوا واضحين. انا شريت هاد لاباراي وعجباتني بزاف وبغيت نبارطاجي معكم هاد الفكره ديال هاد الكوكيو. يعني بالنسبه للبنات اللي فعلا بغاو يرتحوا عقلهم شويه من شنو غنطيب في الغدا شنو غنطيب في العشاء، وبغاو شي حاجه داكشي يكون كيطيب الاطباق ديالهم تكون كطيب، ما عندهمش الوقت. كاين عائلات كيكونوا خدامين ما عندهمش الوقت، عندهم وليدات صغار خاصهم يديو المدرسه خاصهم يجيو، يعني كاين اللي كيكون مشغول ما عندوش الوقت باش يبقى يطيب شي حاجه طويله ويتسنى فيها ساعه ساعتين هي كطيب في الكوكوط. هذا كتربحي معاه الوقت. ها هي مازال دابا دقيقه ديال الطياب. اللي بغيت نقول لكم بالنسبه للماء، راه في الاول قلت لكم نص كاس ديال الماء، درت نص كاس، ولكن كتب لي ميساج قبيله باش قال لي راه الروز الماء اللي فيه ما كافيش. دونك البنات راني زدت 2 كيسان ديال الماء صغار، 2 كيسان ديال الماء صغار. دونك اللي غاديين يطيبوا في الكاسرول يديروا حسابهم بالماء باش ما ينشفش، باش ما يتحرقش لكم الروز. دابا مازال لينا 2 ديال الثواني. ها هو الطبق واجد صافي. ها هي لا بريسيون باش كتخرج. ها هو كتب ليا فان دو كويسون يعني نهايه الطبخ. هذا ملي كيدير هذا الصوت هكا، هذه الصفاره اللي عنده اللور بحال الكوكوط عنده الصفاره ملي كيطيب، يعني ديك بحال من الكوكوط ملي كطيب كتحيدي الصفاره كتسمعي ديك يعني داك الباخ كله خرج اللي كان اللي كان مبريسي في الكوكوط. هذا نفس الشيء، يعني ملي طاب الصفاره كتحل راسها كيخرج من هذاك البخار كامل اللي فيها الداخل. صافي وسلام. هو غادي يقول لي باش نحل وناخذ الغوطه ديالي راه واجد. فوالا ها هو كيقول لك بون ابيتي في الاخر. صافي راه وجد لك بون ابيتي. اجوتي لا صوص صوجا و لو ميل ميلونجي. ها هو قال لي غادي نزيد العسل ونزيد لا صوص صوجا ونميلونجي. غادي ندير 4 المعالق كما قلت لكم كبار ديال انا نقول ليه اوكي. ها هو ملي كتقولي لي اوكي كيقول لك برولونجي لا كويسون، يعني واش مازال بغيتي تزيدي في لا كويسون اولا اغي ولا مانتيان او شو ولا تخليه في السخونيه. يعني حتى ما كنتيش باغا تاكليه سور بلاص مازال عندك شي شغل غادي تقضيه كيبقى هو شاد السخونيه من داخل. درتي ليه البوطون ديال شد السخونيه كيبقى في السخون ملي كتجي كتاكليه سخون. انا غادي ندير ليه اغي ما غاديش نبرولونجي لا كويسون. غندير اغي ها هي وندير اوكي. هاني غادي نحل دابا غنزيد فيه العسل والصودا كما قلت لكم. فوالا 4 المعالق كبار ديال الصوجا. و4 المعالق كبار ديال العسل. واحد جوج
دابا غادي نميلونجي هذاك العسل والصوجا اللي زدت. يعني غادي نحط لكم دابا الطبق غنحطو في التفصيل ونوريكم نتيجه نهائيه، وخليو لي تعليقات باش تقولوا لي الراي ديالكم، واش عجباتكم هاد الوصفه. الا عجباتكم نبقى نجبد لكم دائما وصفات تشاركوهم معايا، هكا ناخذهم لكم من الكوكيو اللي بغيتو لونطري ولا كما قلت لكم لو بلا شو اولا الديسير. ما كما كنقولوا ما ترددوش انكم تخليو ليا تعليقاتكم، وخليو ليا لايك الا عجبكم بيان سور لايك، واللي كيشوفوا الفيديو مازال ما ابونينش تابوناو عندي مرحبا بكم، ما فيها والو لا ضغطوا لي على الجرس. الا كان عجبكم بيان سور داكشي اللي كنحط مرحبا بكم، ما تبخلوش عليا بلايك وبتعليق وبالضغط على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. غنحط لكم الطبق ونرجع معكم باش نوريكم النتيجه النهائيه. ها هو البنات الطبق ديالنا، النتيجه النهائيه كيجي رائع، كيجي زوين، انا ذقته زوين بنين. ما ترددوش انكم تجربوا هذا الطبق لانه غادي يعجبكم، يعجب كل شيء اللي في الدار، الكبار ولا عندكم وليدات صغار حتى هما راه غادي يعجبهم. هذا هو الطبق ديالنا. كيف ما قلت لكم الا عجبتكم الوصفه خليوا لي تعليق، ديروا لايك، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما جديد، و بارطاجيو مع لي كونتاكت ديالكم. واي سؤال عندكم ما تردوش انكم تسولوني، انا مستعده نجاوبكم على جميع الاسئله ديالكم. الا شي حاجه ما فهمتوهاش في المقادير ولا في الطريقه، الا بغى عندكم شي سؤال على مثلا هذا الكوكيو بالنسبه للبنات اللي مهتمين ولا على اي حاجه، خليو لي تعليقاتكم. وشكرا على تتبعكم، مره جايه مع وصفه جديده ان شاء الله. بيزو.